جبت هال machine لرياضة، وتعوا معي نغير ديكور البيت لنلاقي لها محل جديد. هيك هي شكلها عن قريب، وهيدا هو شكل البيت كيف كان قبل. احفظوه منيح لحتى تشوفوا الفرق. بس بالأول بدي فضي الخزانات. هيدا أول وحدة فضيتها، وهيدي تاني وحدة كمان صارت جاهزة لحتى انقلها. هون الخزانات صارت فاضية، بس المطبخ صار متلان أغراض، والحمد لله إنه ابني كان نايم. كمان الطاولة والسجادة شلتن. بالأول نقلت طاولة السفرة وحطيت بدالها هيدي الخزانة الصغيرة، وهيدي الخزانة شلتها ونقلتها على الحيط التاني. هيك بكون خلصت. شوفولي كيف صار. رجعت نقلت الخزانة الصغيرة وحطيت محلها ال machine. هيك بيصير اللي عم يعمل الرياضة بيقدر يحضر ال TV. كمان قلبت الكنباية حطيتها بالميل التانية، والخزانة الصغيرة رجعت رديتها محلها. وهلأ هيك كان البيت وهيك صار. خبروني شو رأيكم بالتغيير.